السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في حلقة جديدة من بودكاست لنرتقي. حلقة اليوم غادي ندوي فيها على واحد الموضوع مهم بزاف، حيتاش كنوصلوا لواحد اللحظة ملي كنبقاو نحسوا بواحد الضغط، كنبقاو نحسوا بواحد الاحساس بحال اللي مخنوقين، بحال شي حاجة جالسة لينا ولا واقفة لينا على صدرنا. جيت لهنا نقول لكم باللي breathe، تنفس، انت ماشي في competition، احنا ماشي في مسابقة، احنا ما كنجريو ما كنتسابقوا، احنا ماشي في ماراطون. هاد البودكاست بغيتو يكون بحال واحد نقولوا تذكير، ونقولوا واحد راحة البال، ولا واحد الحاجة اللي تخلينا نحسو مزيان وتفكرنا باللي حنايا ماشي في مسابقة. دوك اللحظات اللي كيصادفونا في حياتنا ملي كنكونوا كنحسوا بالضغط، كنحسوا داك الارتباك وداك الضغط بحال اللي كنجريو شي ماراطون وضربنا بزاف ديال الطريق، عيينا وعطشنا وكنشوفوا باللي ما بقاش لينا بزاف، وداك داك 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 الشويه اللي بقى لينا كيبان لينا بزاف حيت حنا عيينا. ما كتعرفي راسك شنو ديري، واش تكملي كتشوفي راسك ما قاداش، واش تحبسي، واش توقفي، واش تكمليها مشي، واش تستسلمي، كتعرفي راسك شنو ديري. ولكن الحاجة الزوينة هنا في الدنيا هي حنايا ماشي في مسابقة. بارك عليك هو انك تكون حسن من راسك البارح، ما تسابق مع حد. بارك عليك هو انك تطمح انك تكون حسن ديما. ولكن علاش داك الجري وداك الجهاد وداك جلد النفس وداك، انا كنهضر على هادشي من ديك ال négatif، ديك الجزء السلبي. نحاولوا مرة نلقاو وقيتات فين تنفسوا، نلقاو وقيتات فين نجلسوا ونراجعوا راسنا كيفاش كيقولوا نابريشيتيو ما عاد نصفقوا على الانجازات ديالنا، نقول لراسي انا مفتخره بيك. اللي جيتي تشوفي اللور غتلقاي راسك وغتلقى راسك درتي بزاف د الانجازات، غتلقى راسك حققتي بزاف د الحوايج اللي انتي كنتي باغا، شريتي بزاف د الحوايج اللي كنتي باغا، درتي بزاف د الحوايج اللي كنتي باغا ديري، درتي check بزاف ديال to do list، درتي بزاف د الحوايج. So stop and look back، نوقفوا ونرجعوا للور ونشوفوا حنا شحال ضربنا ديال الطريق، بلاصة ما نشوف شحال باقي لي شوف راسي شحال ضربت. وهذاك ملي تشوفي راسك شحال ضربتي وغادي تشوفي الانجازات اللي درتي، داكشي غادي يعطيك واحد القوة باش تكمل في الطريق اللي انت غادي فيها. هادشي علاش انايا كنحماق يكون عندك واحد الدفتر ديال الانجازات. هاد القضية بديتها العام اللي فات، وهاد العام تانا عندي واحد المذكرة كنكتب فيها الانجازات. انجازات ماشي كنقصد الانجازات الكبار، اي حاجة بسيطة، نكون غير صوره حفظتها ولو غير صوره قصيرة كنحفظها، كنمشي نكتب حفظت صوره تا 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 تا. حيت كتحسي كتكوني بغيتي ديري شي حاجة ودرتيها، ملي كتكتبي راسك انك انا درت هاد الحاجة، ولا انا شريت هاد الحاجة كنت باغا نشريها، ولا انا مشيت لديك البلاصة كنت باغا نمشي لها، ولا انايا كانت عندي هاد الامتحان مستريسيني ساليتو، انا فاليديت هادي، انا درت هادي. كتحسي براسك اولا كتبقاي تشوفي راسك كانسان منتج، ماشي كانسان غير كاين. حيتاش بعض المرات، هذه هي الحاجة الخايبة وهذه هي الحاجة المحزنه، وحنا كنبقاو غير غادين، كنشوفوا غير القدام، غير غادين غير غادين غير غادين، وكنديروا بزاف د الحوايج وما كان ما عرفتش شنو هي الكلمة بالعربية، appreciate، ما كنقدروش داكشي اللي حنا كنديرو، ما كنوقفوش وكنصفقوا على راسنا وكنطبطبوا على راسنا وكنقولوا راسنا برافو مزيان داكشي اللي درتي. وهادشي يبقاو غير غادن غير غادن. ومزيان اننا نطمحوا على الكثار ويكون عندنا اهداف كثار واحلام كثار. هادشي هو اللي كيخلينا، هادشي اللي كيسوقنا، هادشي اللي كيخلينا ديما نطمحوا الحسن. هادي شي حاجة غريزة فينا حنايا البشر. اللي بغيت نقول لكم هو ما breathe، لقاو وقيتات في نهاركم، لقاو وقيتات في الشهر، لقاو وقيتات في السيمانة اللي تجلسوا فيها وتجورنالي وتكتبوا وتكونوا بحال داك السند ديالكم، تطبطبوا على راسكم وتشجعوا راسكم وتقولوا راسكم كلام زوين وجورناليو، كتبوا شنو باغيين ديروا، كتبوا شنو درتوا، كتبوا مثلا اللي كانت شي حاجة كدوزو فيها دابا ما كتحسوش براسكم مرتاحين فيها ولا ما عجبكمش، فكروا راسكم باللي هذه غير فترة وغادي تدوز، فكروا راسكم باللي لا يكلف الله نفسا الا وسعها. فكروا راسكم بايات من القران، فكروا راسكم بتوكيدات او لا affirmations اللي غادي يخليكم تثقوا في قدراتكم اكثر، تحسوا براسكم اكثر حسن. و هذه حاجة مهمة بزاف اننا ديما نلقاو وقت فين نحبسو، نلقاو وقت like اللي حبستي راه ما كتعنيش انك استسلمتي، اللي حبستي كتعني بانك ما كتعنيش تاني انك عييتي، ولكن كتعني انك تستاهل انك تاخذ واحد الموقف ولا واحد الوقفة فين تشارجا. انت تخيلوا معايا هذه، انا مثلا غادي نبغي نسافر الطريق ولا نمشي لشي مدينة اللي كتبعد على المدينة اللي انا فيها، نقولوا ب5 سوايع. كنوجد معايا في الطوموبيل الماكله، الماء، وداكشي اللي غادي نحتاج في الطريق. واش انا ديك 5 سوايع واش غادي نشدها كاملة صوغان؟ كاين اللي يقدر يديرها، ولكن logiquement اولا نقولوا انا عندي 24 ساعة ديال السفر، يلا كاينه محطات راه في الطريق، كاينه محطات كنحبسوا فيهم، كنصليو، كنرتاحوا، اللي كنا مرتاحين، اللي كنا عيانين كنعسو، كناكلو، كنديروا المازوت للطوموبيل. حتى انت محتاج لهذا الشيء. دابا حنا راحنا في رحله، هاد الرحلة اللي كل واحد وشحال غادي تدوم له، كل واحد وشحال عنده الوقت في هاد الحياه. دابا حنا راحنا في رحله، وهاد الرحلة خصنا يكون عندنا فيها وقفات اللي نوقفوا، نرتاحوا، ونشارجاو ونكملوا طريقنا، ونشوفوا شحال باقي لينا باش نوصلوا، ونشوفوا شحال ضربنا باش يعني. كنتمنى تكون وصلت الفكره، كنتمنى تكون وصلت الفكره. بركة علينا غير اننا نكونوا احسن من راسنا ديال البارح، ما نديروش نفس الاخطاء اللي درنا، ونتعلموا من المواقف والاخطاء اللي كنديرو واللي كيدوزو علينا في حياتنا. نحطوا الاولويات ديالنا ونركزوا عليهم، ونثيقوا في قدراتنا، نثيقوا في راسنا، ونتوكلوا على الله، وما غادي يكون غير الخير ان شاء الله. وهذه هي كانت حلقة اليوم، كنتمنى تكون عجبتكم. شكرا لكم بزاف الى بقيتوا حتى لهنا. Thank you so so much for watching and that's it. Bye bye.